الله أكبر، نسور الجو. الصورة اللي قدامكم دي عبارة عن دعم لوجستي ومعدات حربية جاية من دولة ليبيا للمثلث هناك في جبل عوينات. المشرف على الدعم ده صدام حفتر، صدام ابن خليفة حفتر مشرف على الشيء ده. والله اسمع، ما طلع منهم ولا فر، كلهم حين الوصول خلاص غادروا للباري عز وجل وسينالون جزاء ما فعلوه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. النصر للقوات المسلحة السودانية. البل مستمر، المتق مستمر. وانتوا عارفين أمس دولة الخمارات رفعت، طبعا هنا القحاطة رفعوا عليها التقارير والبل والمتق، لما حتى في ناس بيقوا بيسووا في طيران مجهول وما أدراك ومجهول. ده ما مجهول، ده طيران سوداني، ده طيران سوداني 100%. ها، دي طائرة سودانية. قال في طيران مجهول بيضرب شنو ده. طبعا رفعوا التقارير لابن زايد، ابن زايد ولا ابن ناقص ما عارف. ابن ناقص رفع التقارير وين؟ لزولم ده، ها زولم داك النتن ياهو. وطبعا اشتغلوا ناس الموساد، ناس الموساد ديلك اشتغلوا شغل كده، هسيبك منهم يا هنكم بي.